هيدا من اجمل الشلالات اللي ممكن نشوفها بلبنان. جنة مخبية بين الجبال فيها صوت النهر والشلال، ويمكن هيدا أحلى وقت تزور فيه عيون السمك، لأنه الخريف بيعطيه سحر خاص، ألوان الشجر، الجو الهادي والطبيعة الحلوة. وبهالمكان فيك تعمل 3 نشاطات. أولاً الجسر والشلال. الشلال موجود تقريبا بنص عيون السمك، ولتوصل له بتفوت من مدخل المطعم، فيك تقعد ترتاح وتطلب شي خفيف. المكان عنده كتير حلو ومميز. من هونيك بتطلع بدرج صغير بيوصلك للجسر المعلق، وبس توصل رح تشوف شلال ضخم نزل من ارتفاع حوالي 30 متر، المي نازلة بقوة والرذاذ بيوصل لحدك، وصوت المي بيغطي على كل شي. فيك تتمشى على الجسر وبتاخد هونيك احلى الصور، لان فعليا حتكون واقف بقلب المشهد. ثانيا البيكنيك والاستراحة. بعد الشلال فيك ترجع على النهر وتقعد حد المي، تعمل بيكنيك بسيط مع العيلة او الاصحاب. والخريف بهالوقت بيعطيه راحة مش طبيعية، الهوا بيكون شوي بارد، الشمس دافية، والوان الشجر بتعطيك vibes غير شكل. بالاخص المكان شبه فاضي، بتحس الطبيعة كلها الك. ثالثا التمشية والتصوير حد البحيرة. بهالمنطقة فيك تتمشى حد ضفة النهر، المسار سهل وصوت المي ماشي حدك كل الطريق، والأجواء عن جد ساحرة لدرجة بتحس حالك عم تتمشى بقلب لوحة طبيعية. وبآخر المسار بتوصل لبحيرة كبيرة بين الجبال، منظر رائع بتاخد فيه أحلى الصور. المكان بهدوءه وجماله بيعطيك جو صعب ينوصف، خاصة إذا كنت بتحب أجواء الخريف الراقية. عيون السمك حيكون واحد من أروع المشاوير اللي ممكن تعملها.